خلاص c'est rien du tout، غلطات صغيره، c'est rien du tout، سمحوا لها، خلاص المسامح كريم، c'est rien du tout. Je suis sûre que مورا هاد الضربة تسقم روحها، شغل صغيره، ما تعرفش. وكاين الناس اللي يبلعطوك، على بالك يبلعطوك، تولي ديري n'importe quoi، تسيني بلا ما تفهمي. خلاص ça y est، c'est du passé، ça y est، c'est pas un crime. بانت لي الجمهور تاعها déjà فات هاد الحكايه، خاطش عندها قاعدة جماهيرية بزاف كبيره، انسانه مليئة بال énergie، donc ماذا بينا في اقرب وقت عاود. حنونه مسكينه، قلبها ابيض كي الحليب، غير مهبوله كيما انا. يا اخي قولوا لها حسيبه العروش، قلتوها بزاف ليا. Elle est pleine d'amour، elle adore l'Algérie، elle vénère l'Algérie. شفناها في ضربه تاع 10. قلت لها ما لو كان حبيت تروح كاش بلاد تروح، ما تزيدش كاع تبان.